السلام عليكم حبيباتي، السلام ان شاء الله عليكم تكونوا بخير يا غالياتي، رب كي العالمين. اللي راكم انضموا دايرين؟ جدد ان شاء الله يطول القناة نقول عليكم لهم هذا اهلا الفيديو وسهلا بكم حبيباتي. ان تكونوا شاء الله اي صحاح وحده راها تشوف هانيين الفيديو تاعي بصحة جيدة يا تعاوني رب بجام العالمين. باش الفيديو تاعي يطلع الفيديو هذا لنسبه مليء كبيرة من مليء المشاهدين. بالجمال. هذا قبل الفيديو ما تاع هذا تشوفوا النهار هذا فيديو الفيديو مليء البنات، يا ريت كل بالجمال. وحده كيفاش تحولي وصلها بنتك هذا لعروسه الفيديو ولا اميره ما نهار العيد، تبخليش بجام يعني البنات، بفستان طيحوا لي بسيط جام غادي نحولوه فستان هكا باش راقي الفيديوهات جدا باقل تاوعي تكاليف. يطلعوا ويستفادوا يعني منهم ماشي شرط نسبة نشرو كبيرة فستان من فخم، المشاهدات. يعني هذا قادرين نشرو الفيديو فستان مليء بسيط مليء ونحولوه لفستان بالجمال فخم. ومليء في هذا الفيديو ان شاء الله غادي بالغبطة كيفاش والفرح. كيفاش نغيروا تحولي فستان بنتك ولا إلى كيفاش أميرة نهار نضيفوا العيد اضافات على بحوايج ملابس العيد تاع اولادنا. بحاجة انا بسيطة هنا هاد جدا. النهار عندي شوفوا فستان البنات، هذا عادي وبسيط فستان جدا عادي تاع طفله بسيط، في سن نقدروا تحضيري. نقولوا عليه رخيص. بغيت نضيف له غادي اضافات، شريت نحولوه التول، هذا لتحفة. التول اللي راه متوفر يعني في هذا كاع الفيديو الولايات بطبيعة الحال. هذا التول غادي اللي كيما يكون نقولوا هذا دوبل اللي غادي لارج، تشوف هذا العرض تاعه الفيديو 2 متر غادي 50، يجوها افكار في 2 راسها متر باش 40، تزيدي يدير كاش 50 في حاجة المتر. في يعني بهذا الملابس تاع التول بنتك. هو اللي غادي يرجع لنا هذا الفستان مالغري فستان يكونوا راقي رخاص، وفخم جدا. يكونوا سامبل، يكونوا في قادرة البداية يعني تحفي نقيسوا الملابس تاع الطول تاع بنتك الفستان من وتخرجيها الخصر عروسه نهار للاسفل، العيد. ونزيدوا له حوالي 10 تبعوا سنتيم معايا الى هذا 15 الفيديو. سنتيم هاد لا غوب حسب اللي رغبة راكم تشوفوا يعني فيها هاد الام الفيغ ولا هي تبغي اون ديري غوب لها طويلة حتى لتحت، عادية، ليسونسيال يعني حسب سامبل الرغبة بسيطة تاعك. جدا، ما فيها حتى حاجة، انا اون مثلا غوب سامبل. زدت لها بصح انا حوالي حولتها 15 لتحفه. سنتيم، يعني على المهم طول الفستان. فشريت هذا التول، هذا القماش التول يعني قلت اللي لكم راه داير العرض 2 حاله، متر يعني راه 40، متوفر في كاع قطعت الولايات زوج تاع الجزائرية. زوج تاع المتر جاوني تاعه العرض 53 يدير سنتيم، 50 يعني 50 قطعت الف، زوج تاع 500 القطع دينار. وقسمتهم في الوسط، يعني وهذا 2 متر التول 40 هذا قسمتها دوبل في الوسط اللي لارج، جاتني 1 متر 20 في يعني كل ماشي قطعه. تاع عندي 40 هنا الف 4 المتر قطع، ولا 50 الف نروحوا المتر. نديروا هذا لهم اللي الكشكشه العرض هذه. تاعه زوج متر 40. نسيو الاولى نديروا لها المهم الكشكشه اخواتي، انا هنا باش شريت زوج متر كيما ونص. نقولوا هاد نزيدوها فولون ولا جبت في نزيدوها البداية لاترين ولا فوطه ولا خليتها كيش ما كيما بغيتو راه، يعني تسموها هو فوق يجي لاغوب. كيما نقولوا هذيك زوج متر سيت الاولى ما وربعين، نديروهاش يعني كاع على العرض لاغوب، تاعه يعني يجي تبدا مطوي. من القدام، يعني من النصف تاخذيه كيما الجانبي راه بالطول، تاع القدام الى تقيسي، النصف الجانبي تاع يعني الطول تاع يعني لاغوب من الخصر ليسونسيال. للتحت فهمتوا كيش وتزيدي غادي فيها. نديروها كشغل الفوال، زدت فيها عفوا حوالي نديروها كشغل 15 لاترين سنتيم ولا من النصف ليسونسيال. الجانبي تبغي تزيدي تاع حتى لتحت الجهة ماشي اليمنى مشكل. النصف الجانبي تاع المهم، الجهة اليسرى. يعني المهم درت هذاك اخواتي، الطول هنا بعد ما درتها على درت زوج مرات، الكشكشه يعني وحطيت خديت هذوك القطع كاع وحده فوق هذه وحده، ورحت المسافة من فوتت عليهم الخصر بالاله تاع الخياطة. للتحت، تقدري قصيت تفوتي زوج عليهم قطع عاود بيدك تاع الطول، يعني تركبيهم زوج مع متر بعض. وربعين على زوج متر هنا وربعين. والطول تنيت ممكن، جهة أنا ما قصدتش باش تجينا الطول، الخدمة لكن نقية، ممكن يكون يعني تنيت الطول وحده، تاعها خمسة رجعتها وخمسين للقدام سنتيم باش في تجينا العرض. الخدمة فيني. يعني العرض ودروك تاع هنا هاد نحددوا الوسط، تاع القطعة اللي ديتها، الطول نحددوه تاع القطعة اللي بإبانغ. ديتها، عفوا. هذاك الوسط هو اللي غادي المهم هنا نحطوه في نزيدو خلف تاع نديرو لاغوب تاعنا. هاد هاد لاغوب فيها لا الكشكشه فيرميتور ولا في الخلف، غادي هاد نفيكسو فيها لي بلي ولا كل واحد كيفاش هاد لا ترينغل كيفاش يسميهم. ولا المهم هاد الفوطه غادي نسميها انا باغي فوطه. نديرها كي شغل هنا فيكسيتها فولون ولا بالإبانغ فوطه ونروحو لهاد نبقطوها لاغوب، بالبرا والخيط يعني في ما نديروهاش الجانبين. كاع على لاغوب، يعني لاغوب جو تاعنا من فيها الجوج ديال، فيرميتور، يعني خصنا هاد من الفوطه القدام خصنا شوية ندوروها كاع على لاريال كيما نقولوا ونعاودو نقصوها نرجعوها. بالمقص باش لا فيرميتور هاد تاعنا تهود القطعة حتى تاع للاسفل. التول خرجت انا لنا قبل ما 4 قطع، نقصها خصني يعني هاد زوج نبقطها قطع تاع في التول اللي قصيتهم الجانبين، خرجوا لنا 4 نبقطها تاع الخيط القطع، والبرا على ندير لهم 4 كاع الكشكشه، كل واحد ونبقط ندير له غاية، وحده نفيكسي الكشكشه غاية باش بلو تار ما نخدموهم تحلناش هاد وحدهم. الفوطه. بعد ما نلمو هذوك نشوفوا القطع اخواتي هنا الأربعة، راني شنو نبقط نديرو لهم؟ فيها، نروحو نفوتوهم ومن في بعد الماشينة، يعني نمشي نخيطوهم بالماشينة. نفيكسي واللي ما هاد عندهاش الفوطه الماشينة، فوق يعني لاغوب. هاد كيفاش الفيديو نفيكسيها؟ ما تقدروا نستعملوش فيه تفيكسوها الآلة يعني الخياطة، بالبرا والخيط نفس يعني غير اللون تاع يدينا. التول. اللي ما عندهاش تبغوا تلاقي كيما هادو نقولوا 4، ديروا لها هكا يعني بيرلاج ديري ولا وحده فوق وحده مثلا انا وتعاودي هنا درت تفوتي لها عليهم هاد بالخيط. لي بوج ودرت لها لي بول. شوفوا انا هنا مثلا جوهر راني كيما لويت، نقولوا. يعني خيطتهم بالماشينه. تقدري بقيت انت اذا ما عندكش يعني الماشينه نخيط تقدري حبه تستخدمي جوهر الماشينه وحبه هذوك فقط لي بوج، بين بالخيط كل حبه بالبرا وحبه والخيط ندير وديري مسافة غرزه واحد صغيرة. 1 سنتيم تقريبا. هنا بعد ما كملت يعني نخيط ونزير الخدمة خيطتها، باش ما طويت طيرناش يعني كيما ورقة، نقولوا يعني كيما كيما الجوهر. هنا نقولوا راني نخيط قطعه تاع ونعاود تول طويتها باش للداخل تفيكس لنا باش، غاية. كيما نقولوا باش وبين الخياطة الحبة تاع نخبيوها الجوهر وهذيك باش تجينا لابوج لا فينيسيون ندير شابه. 1 سنتيم. ونجيبوا لا غوب نتوما تاعي. اخواتي تقدروا ديروا غير الجوهر، اول تقدروا حاجة ديروا لي نحددوا زيستراس النصف كيما تاع تقدروا ديروا ورد ولا تاع هاد تقدروا القطعة تستغناو. اللي زدناها بصح ولا هاد انا باش نزيد الفوطه. جمالية لهاد الفستان عفوا درت لهم حبيباتي، هاد الجوهر حددنا ودرت الوسط هاد لي بوج في اللون الذهبي، لانه وحطيناه الفستان فيه مع دي في غوفلي الخلف مع ذهبي لا فيرميتور وفيه تاع هادوك لاغوب. الورد كيما راكم تشوفوا نحكموه ابيض، بلي زيبان يعني باش يجي ونجو تناسق نقعدو ويجي نخيطو فستان شباب هاد القطعة بزاف اللي زدناها، ومتناسق. نقعدو شوفوا نخيطوها هنايا فوق كي راني لاغوب. نتمشى، شوفوا الخدمة بدات بصح كي تبان نخيطوها والفستان بدا نخيطوها يبان، نعمروها، الشارم نديرو فيها تاعه يعني جوهر رائع. ولا نديرو les كي strass بديت ولا بديت نديرو في كريستال الاخير، ولا نديرو من اي الاخير حاجه. نعاودوا ندوروا المهم لقدام هنا كاع انا ونرجعوا راني للاخير. اول حاجه شوفوا هنايا هذه هي اللي قلت نفيكسيها لكم، هنا غايه لا في الوسط، fermeture تتحل. لاخاطش هنايا شوفوا من الرول هنا غادي قصيت بالمقص نحل هذاك التول بالمقص، ولا هذيك لاخاطش لا الفوطه، fermeture يعني راها نخلو هاوده الاسفل، مكان انا هاد القطعه لازم لل fermeture باش نحل هذيك توصل البلاصه لتحت تاع كاع. هذيك البلاصه تاع la شوفوا كي fermeture جات نحلها بالمقص يعني كيما باش كي نقولوا نجي جات بدات نلبسها هاد النظره تبان، البنت بدا ما ال charme تاع تلقاش الفستان صعوبه. يبان. المهم الخطوه الثانيه نفهمكم اللي وين نديروها غادي نحلها هي بالمقص. ناخذ هنا هذاك قلت لكم انا القطعه اللي هنا بقات من جبت التول، تبقى لنا les boules حوالي وجبت هما les boules اللي خدمت بهم الجلابه في يعني حنا الفيديو خدينا السابق، 53 في وجبت ال volant. 53 تبقى لنا اقل من يعني 50 سنتيم. غادي نخيط هاد ال volant خديت ولا هاد الفوطه هاد تاعي القطعه العرض la robe، تاعها حوالي و même 30 temps سنتيم. نزيد نبقطها هنا باغي نعمل بها بابيون. نبيرليها شوفوا بهاد تنيت الزواق هذوك وبهاد les boules. الزوائد ولا الحواف تاع التول المهم تنيتهم اخواتي للداخل قلت لكم باش هنا يجينا عندنا هاد البابيون هاد نقي، تما فيكسيت غايه بالبرا باش والخيط، يعني كيما نقولوا خيطت باش ما وعاودت يجيش وعاودت الزوائد وعاودت على برا، فيكسيت كلشي خبيته الداخل. باش نحل نخدم البابيون بالمقص تاعي ما هكا. طيرليش شوفوا اللي تبغي ديرة كبير تقدر يعني ما ديرة كبير. تتفيكسا كيما نقولوا هذا. هنا نفيكسيه المهم هنا بالبرا جيت والخيط، نخيط الخيط الظهر toujours على وال boule. 4 حبة تاع اخواتي باش الظهر تجينا هنا هذه الخدمه اللي متينه. كبيرة هنا نخيطها دخلت deux fois، الابره يعني ندخل ونلوي الإبرة الخيط ونعاود. هكا باش وحبة نحدد تاع وسط هاد البوزة البابيون ولا هاد ونعقد الحجرة الخيط normal تاعي نخيطوها غير مرة. ونروحوا في إن شاء الوسط، الله نروحوا الفيديو نزيدوا نغلفوه بقطعه يكون صغيره من واضح. التول باش نزيدوا أنا جماليه تعمدت لهاد أنا ما البابيون نديرلكمش تسريع وباش باش تجي الخدمه تفهموا كاع راقيه المراحل وتجي professionnelle كيما تاع نقولوا. خدمة تاع هاد شوفوا la robe. البابيون تاعي كي صدقوني جا البنات في شباب. الأخير غادي نروحوا تخرج نديروا واحد لها هذاك النتيجة الخاتم اللي في رائعة، الوسط يعني هاد la robe اللي هي غادي قطعه من تولي القماش، فستان نديروا فيها حوالي راقي الطول بزاف بزاف يعني واحد بحوايج 5 سنتيم يعني ولا العرض simples حوالي حوايج 3 سنتيم يعني الى 4 des astuces سنتيم. يغيبوا على شوفوا اي وحده. اخواتي بصح انا جبت هذا اللي لكم هاد نخدموه l'astuce خاتم باش لهذاك تزيدوها فكره في البابيون، دوك الراس، تفهموا كيفاش يعني اللي خاتم. عندها ملابس تاع بنتها راني تنيته هنايا simples ما toujours فيهم والو، الحواف تاع انا التول ضيفي ندخلوه هاد الداخل باش اللمسات تجي الخدمه اللي نقيه. يخلو شوفوا الفستان راقي، هنا لويته على ويعني اللي البابيون، يشوفه هذا هو يحسبك الخاتم، شريتيه ثمن ونخيطه بالبرا يعني والخيط مرتفع. من الاسفل. يعني ماشي obligé نروحو نشرو حوايج شوفوا البابيون فيهم تاعنا كي جا perlage، شباب، نشرو حوايج simples ونروح وحنا باش نذوقوهم نفيكسيه على في طريقتنا خلف ولا الفستان. نسقموهم كيش ولا نفيكسيه؟ ما نفيكسيهش في المهم الوسط حبيباتي، لانه عندنا la fermeture هنا ونخص شوفوا، نخلو la fermeture تهود راني لتحت، نفيكسوه في شوفوا هنا جانب هنا وين من قلت لكم la الفستان fermeture نضربوها بالبرا بالمقص. والخيط شوفوا هنا ثاني. ضربت بالمقص، اللي لاخاطش تبغي la دير fermeture الغراء راها دير، حتى انا ما لتحت. بغيتش ندير الغراء، فهمتوا بغيت عليا؟ كلشي شفتوا؟ ندير بالبرا هنا والخيط باش نهود باش la نمتنوا fermeture الخدمه، كاع تحت، حليت خصوصا المقص طفله على ما بها قلت نحكموش لكم هنا عليها نبقطو يعني باش غاية ما هذيك الفتحة يطيرلهاش تاع بالخف. التول. بعد ما هنا فيكسيت كملت البابيون درت لها تاعي perlage. شوفوا نروحوا فيها، شوفوا الجوهر لفتحة كيفاش الصدر تاع فيها، شوفوا الفستان. من قدام شوفوا كيفاش. راها فارغة، شوفوا انا بغيت زدت نزيد لها نص اضافة la robe. تاني. تقدروا المهم ديروا لها نروحو les strass ناخدو كيما هذاك تقدروا التول اللي ديروا هذوك بقالنا السناس وناخدو اللي منه، راهم يتباعوا عند les قطعة العرض merceries. غير هو زوج انا متر وربعين فضلت ندير مطوية. يعني بالمتوفر عندي ناخدو وباش هنا نزيد في التنسيق حوالي تاع la 30 روب، سنتيم. يعني نفس هذوك les perles وهذوك نعاودو les bouges نفتحوها اللي درتهم في ونطوها الفوطه للداخل. درتهم هنا في شوفوا انا هنا كي شطويتها، هنا fixe، غادي يعني ندير انا نخدم بابيون، بهم في الفتحه غادي تاع نديرها الصدر. في الاخير. نفس الخدمه اللي شوفوا خدمتها هنا 1 طويت يعني سنتيم باش، بين حبه والحبه، نولي الخيط على الحواف تاع هاد 4 القطعة نخدمو كاع ونعاودو خليتهم نزيرو للداخل، باش درتهم تجينا كاع الداخل الخدمه باش نجي متينه. يعني باش بعد يجي ما البابيون كملت la robe تاعنا تاعي fini، نروحو باش باش نخدمو يجي ورده. يعني ما نجيب فيهش هذاك التول اللي شوف. بقى لي نعاودو نتنوه على هنا بعد ما 4 تنيت على 2 عفوا، هذوك الزوائد تاع القماش قلت لكم ونقصو toujours قطعه ندخلوهم حوالي للداخل. فيها 5 هنا سنتيم بعد ما الى تنيت 6 سنتيم، يعني دخلت ولا البرا 3 تاع الاصابع. نلوي هكا نقصو باش يتفيكسا البابيون زوج، تاعنا هنا باش نحددو الوسط، باش نروحو يجينا بابيون نفتحوها متناسق، على ما تجيش زوج، جهه كبيره على جهه. وهنا راني دايره ونديرو الخيط على 4 الكشكشه في الحواف اخواتي، تاع يعني كي هاد عمرت هذاك يعني الجوهر وعمرت نخدمو هذوك ورده، les perles نديرو ويعني الكشكشه فيكسيت هذاك القطعه نعمرو بالخيط اللي فوق la robe، ونجبدو درت حتى الخيط على نتحصلوا على 4 ورده. شوفوا البنات الورده اللي تحصلنا عليها في باش الوسط، تجي حطيت الخدمه لها متينه هذيك وباش la bouge الكبيره ما يتقطعناش، لوزه surtout نعرفوا بلي البنيته صغيره وفيكسيتها. ما هنا راني نحكموش عليها نبقط يعني. في هاد الورده في المهم الفستان بعد ما خدمت البابيون toujours تاعنا هكا بالابره فيكسيتها والخيط بالخيط، اخواتي، نروحو انا ما نجيبو نبغيش قطعه واحده la colle. اخرى فيها حوالي المهم 8 هنا سنتيم الفستان تاعنا والعرض خلاص راه حوالي قريب 4 يوجد. سنتيم هكا، هذيك وتنيناها la bouge اللي خدمناها في الورده، وتنيناها هكا للداخل. نزيدو قلت نضيفو لكم واحده اخرى toujours هنا في البابيون الحواف باش تاع يجي الفستان تاع التيل متناسق. toujours نكاموفليوه، تقدري ما نديروه للداخل. تستغناي، تقدري هاد ما القطعة ديريش اللي كيما درتها تقدري ترشي لهذوك الجوهر. حددتها يعني هكا، هاد هادي اللي الحوايج غادي نديروها في اختياريين الوسط تاع انتيا والذوق البابيون باش يجي تاعك، البابيون تاعنا ظريف. وخصوصا انها طفله هنا والعيد قصيت ويعني الزوائد وهذا وراني ال style تاع نخيط هنا هذيك يعني هاد les القطعة راني robes، هاد ال style تاع نخيطها les robes هذا بالبرا والخيط، شراه كاين في الاسواق. يعني انتيا كيما نقولوا اختي هذيك يعني الخياطة انت نديروها من وحسب تحت. الذوق تاعك باش تفرحي voilà، وها هو البنيه البابيون تاعك. تاعنا واجد. دروك شنو نديرو؟ شوفوا نروحو نفيكسوه في la robe. ركبت la bouge وبقتها غايه. يعني هنا بالخيط كي نفيكسوه في كيما la robe نقولوا ما نعقد نخيطوش الخيط الوسط، غاية، لاخاطش ندخل الوسط راه ونخرج، كاينة ندخل la ونخرج fermeture باش تجينا الخدمة مزيرة. دروك نفيكسوه في كيما الجانب نقولوا غير الثاني على جهة تاع تاع الفستان، البابيون ندير غير على السكراتش جهة تاع باش ما الفستان، يجيناش الخيط البابيون toujours مايل، على يعني 4 جهة اليمنى بقتها نخيطوه بالإبرة والخيط مباشرة يعني فوق غير بعض الفستان، الغرزات الجهة الثانية باش ندير لها ما scratch، ما نعيبوش la robe نقدروش نبقطوها تاعنا، بالإبرة والخيط، لازم غرزات فقط ال fermeture تهود في حتى الوسط، لتحت. والجهة الثانية هنا نديرو راني لها نبقط فيها scratch، يعني بنفس الجهة اللون الثانية تاع ال scratch، la اللون روب الابيض. كيما نخلوها تقدري ديري الغراء من بعد هنا في نديرو لها ال scratch، scratch ولا نديرو لها يعني تيك ديري تاك هذاك pistolet. كيما نقولوا ال bouton هنا تاع راني نبقط التقطيع. فيها غاية. ça y est la robe تاعي كونوا وجدت. فاهميني. نروح باش نخدم لها الصدر ثاني اكسسوار كيف درت للراس. تاع الصدر هنا عندي simple، يعني serre-tête قلت لكم هاد la robe كانت simple ما مستعملة، فيها قلعت والو. لها هذاك الغلاف وجبتها. جيت هنا راني نعمر هنا لها عندي هذاك هاد الجوهر، الشريط، هذاك نفس اللي درته شريط في القف. ذهبي كيما شرائط الساتان، نديروه من متوفر في القدام، المحلات. يعني بين الحبة والحبة درته نخلو على حوالي 1 4 سنتيم. ونجيبوه نخيطوه قلت في لكم ال serre-tête تقدروا ديروا تاعنا. les strass، تقدروا ديروا les cristals، هنا اللي تبغي دير تقدروا الغراء ديروا فقط دير، الجوهر هاد les يعني perles اللي تفيكسيه هو بالغراء. ارخص انا حاجة. فضلت ندير بالابره والخيط، كيما نقولوا يعني نتوما واللي متوفر عندكم، نديرها ماشي على obligé ديروا 4 كيما انا. ونلوي فوق ال serre-tête ونقعد نخدم غير بشوية. راني دايرة انا عندي الخيط على متوفرين 1 هاد الحوايج، باش ما يعني باش كلشي الخيط ما يبانش. متوفر عندي. راني هنا في ندير، الزوائد نهاية تاع درت الجوهر ال serre-tête، ودرت هاد نعرفوا باللي les bouges. البنيات تاعنا يضروهم ال serre-tête نروحو وراء هنايا الاذن. عند هذيك القطعة تاع نديروا هاد التول القطعة المربعه اللي من بقات ثاني، هذاك نقطعو الشريط الطول ونفيكسوها toujours يقعد بالغراء، زوج يعني فاصل ربعين سنتيم. كيما نقولوا نغلفوها باش هنا تجي غليظة باش ما يعني توجعناش نحاول باش نقص القطعة الاذن تاع متساوية. البنيات تاعنا. درت فيها حوالي نروحوا باش نخدموا 5 الورده سنتيم. كيما اللي خدمنا في الفستان. هنا راني نقص يعني الورده نديرو 5 بالكشكشه سنتيم هذيك ولا 3 اصابع. راني خدمتها هنايا. هنا راني قصيت زوج قطع نديروا لها متساويين، la bouge نفس الورده نحلوهم يعني فقط اللي خدمناها هكا، في يعني الفستان راها هنا نفسها. راها على 4. هنا جبت la هاد القطعة viseline، يعني هادي درت راها على 3 4. تاع الدوائر تاع ونجو la viseline. نديرو لها الكشكشه. هنا راني راني نعدل فيها نركب باش la viseline وحده فوق اختها تجينا كيف بالغراء. كيف. لا عفوا، هنا راني حليتها نروحو على نجيبو زوج. ال serre-tête تاعي نديرو لها شوية ونبدا غراء ندير لها الكشكشه، ونركبوها في يعني ال serre-tête. قطعه التول تاعنا نخلوها فقط على زوج وندير لها هنا الكسكسه. لازم حتى تنشف. انا درت لها بالمقبض تاع الملابس فيكسيتها تنشف باش تنشف. وهذيك الدائرة تاع la viseline نديروا لها الغراء، يعني نعمروها غراء ونزيروها كي من هاك، هي اللي غادي تفيكسي لنا الورده تاعنا باش ما تطيرش. هنا راني شبحتها بهذوك الجوهر و les bouges كيما اللي درت في الفستان. هنا نروحوا للحذاء. بغيت ندير الحذاء assorti، راكم تشوفوا الحذاء هنا ذهبي وجاي simple، ما بغيتش نخليه simple، قلت لازم هاد البنيته ان شاء الله يوم العيد لازم تخرج اميره. جبت خدمت وريدات صغار، يعني هاد الوريدات حوالي 3 سنتيم فيهم العرض تاع الوردات. خدمتهم بالكشكشه ودرت لهم في الوسط الجوهر، 3 حبات جوهر في وسط هذوك 3 جوهر درت هذيك la bouge. وهنا راني نفيكسي في الورده تاعي بالبرا والخيط. اخواتي évitez ما ديروش الغراء، نعرفوا باللي بناتنا toujours بنياتنا عندهم مشكل نهار العيد كامل، يعني يطيروا لهم ورده، ورده تطير، ورده تقعد بلاش، نبقاو نحوسوا على ال colle à pistolet، خصوصا هاد الاحذية تاع الاطفال يجوا glacé، donc ما غاديش تقعد لنا الورده مفيكسيه، اللهم نثبتوها بالابره والخيط. انا هاد الصباط فيه كما كتشوفوا فيه ثقوب، ما بغيتش نخليهم خاويين، رحت ثبت فيهم هادوك les perles وهذاك les bouges في كاع يعني بكاع devant تاع الحذاء. وهنا نكونوا كملنا حولنا هاد اللباس ولا هاد الحذاء لتحف. شوفوا النتيجة، نخليكم مع الفيديو. اللي عجبها الفيديو اخواتي ما تبخلونيش ب j'aime. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتدري للفرحة كم صوت؟ هي الفرحة لها صوت طبعا، كهكهة للضحكات، جلجلة الأمنيات، زقزقة للعصف، طبطبة حتى تدق طبول، فرفشة عالناس بتبان، لعلع أنوار وألوان، دندشة لبس وحركات فرقع لعبة هدايا عديان. كهكهة للضحكات، جلجلة الأغنيات، زقزقة للعصف، طبطبة حتى تدق طبول، فرفشة عالناس بتبان، لعلع أنوار وألوان، دندشة لبس وحركات فرقع لعبة هدايا عديان. فهمتي حاجة ولا عيد؟ هل كنت لتوك عيد؟